بكم في vlog جديد. Alors هذا ال vlog غادي يكون شوية حساس كما شفتوا قبل. تقريبا عامين دابا باش جيت لهنايا وما عمرني هبطت للمغرب حتى شي مرة واحده. هذه غتكون اول مرة غادي نهبط نشوف فيها عائله، نشوف فيها ماما، نشوف فيها صحابي. Donc احسن حاجة غتوقع ليا هو انني بديت يوتيوب قبل، donc je vais avoir l'occasion باش انني نصور كلشي ونصور من غنوصل عندهم. دابا بقات لي يومين ان شاء الله باش غنمشي، والسبت عندي le vol. غادي نديكم تشوفوا معايا شوية تجهيزات قبل. J'ai trop hâte. عرفتي دابا ولات فيا l'insomnie، ما كنقدرش نعس هاد السيمانة كاملة كنتسنى. ماما ما عارفاش، ماما ما عارفاش، درت لها surprise. يلا خليكم معايا ندوزو اليوم النهار كامل ensemble. كما قلت لكم اليوم الخميس، عندي certaines choses خصني نمشي نشريهم، نمشي نديرهم. نديكم معايا. الحمد لله اكلت وتروقت وانتعشت، عندي شوية ديال ال courage ونكمل داكشي دغيا دغيا اللي خاصني ناخدو ونرجع بحالي للدار parce que je peux pas résister، غادي ندوب. وصلت مت دبت وتساليت. المهم بقيت كنشوف كنقول علاش غادي نعذب راسي ونقتل راسي ونمحن راسي تحت الشمس الضائله المتضائله، علاش ما نمشيش بحالي للدار، نمشي نبرد نستأنس ونتريق. قلت مع راسي غادي نجي نقاد la valise ونبدا نحط داكشي باش نعرف راسي شنو عندي وشنو ما عنديش، ماشي غنبقى كناخذ شي حوايج ما عندي ما ندير بهم. Effectivement donc غادي نقادو la valise ديالنا ensemble، نشوفو شنو خاصني وشنو ما خاصنيش. ما غاديش نهضر، كنفضل انني نسكت ونتلاقاو غدا. ما يمكن كلمات خانوني، تعبير خانني، نتلاقاو غدا. Bonjour، عندي واحد les rendez-vous نمشي نقاد les cils ومن وراها dernière séance ديال اللازر. غنديكم معايا في الاخر نجيو نجمعو حوايجنا. ما عرفتش عندي بزاف ديال الحوايج وانا واخده غير 10 كيلو ديال ال bagage وال sac. Donc داك ال sac غادي نحاول نشوف كي غندير، لحقاش عندي واحد ال sac كبير كيهز 10 كيلو حتى هو، ولكن كنخاف في المطار على حساب la compagnie. شي مرات ما كيقولوا والو، ولكن شي مرات كيبقاو يقول لك لا c'est pas possible داكشي وداكشي وداكشي، ولكن on va tenter la chance، on va voir، ان شاء الله ما يكون على خير. ودابا غنديكم ديروا les cils. I am in love. كان عندي rendez-vous ديال اللازر مع في العشية مع 6، ودابا صنعوا عليا قالوا لي خصك ضروري تجي دابا، لحقاش انا كنت كنختار بنت وحده تكون معايا، ما كيعجبنيش نبدل بزاف ديال البنات، وقالوا لي ديك البنت غادي تخرج مع 3، donc خاصني نمشي كنجري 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 باش ندير la séance مع 3. كيف ما شفتوا جمعت les valises، جمعت ال bagage، كلشي، ماشي كلشي، المهم باقي ليا واحد ال sac صغير، mais درت la majorité ديال تقريبا ساليت كلشي. دابا خصني نمشي نعس، ولكن قبل ما نعس غندير skin routine ديالنا. Skin routine، routine skin ولا skin routine، ما عرفتش. درت هاد الماسك ديال Ordinary، هذا خطير الا عندكم les pores و les points noirs، ماشي دوك les points noirs الكبارين، ولكن دوك اللي كيخرجوا لكم الا كانوا عندكم المسامات، هذا خطير للمسامات. كتخليوه 20 minutes و كتغسلوه، donc il doit vraiment pas dépasser les 20 minutes، 20 minutes ونغسلوه. ومن بعد خصكم ضروري ديروا crème hydratante. صافي هذا ما كان. いつもは通らない商店街の隅古い喫 هاد la brosse عاد خديتها. Alors جربتها في الصباح، عجبتني بزاف. اهم حاجة انها ما كديرش الصوت او ما كديرش ديك السخانه اللي كتخرج منها. هادشي علاش بغيت نجرب هادي، وغادي نقول لكم من بعد واش زوينة ولا لا. لكن bien sûr زوينة، كتحرق. Oh my God. Oh my God، مالها كتشوط؟ قصها الماء، please. Okay، so نشوفكم غدا، bisous. كمية البشر ما يمكنش، خيال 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 خيال. دابا 4:30 ديال الصباح، incroyable. ساليت check-in. عرفتي شحال الناس كان؟ راه ما يمكنش، ما عمرني غادي نعاود نسافر في شهر 8 لشي destination فيها الطيارة والمطار. ما يمكنش، ما يمكنش. جاني واحد stress وتخلعت وخفت لا يمشي عليا الطياره. ودابا انا كنجري ممر السعادة باش لحقاش بقات لي 20 minutes pile poil، وخايفة نمشي نكون غالطه في الباب ولا شي حاجه. donc je sais pas، كنجري ويلي ويلي، غنطيح غنطيح. Bisous، نشوفكم في الطياره. Alors ما اختاريتش الكرسي، ولكن دائما سبحان الله كيجيني الكرسي حدا الشرجم. حدايا واحد، جوج، حدايا جوج ديال الشراجم. ان شاء الله غادي دابا 6:30، 7، 8. Je suis bien arrivée. Ça sent le Maroc, ça sent le مسمن, ça sent le حريشة, ça sent بولفاف. دابا ان شاء الله غادي نتلاقى بخالتي la plus belle au Maroc. دابا حيت كاين décalage horaire، donc كان كيسحب لها غادي نوصل مع 9، donc وصلت قبل. غادي نلقاها ان شاء الله، je suis sûre. يلا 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 يلا. شوفوا الورود اللي جاوني من عند واحد الناس مهم. راه قلت لهم اصلا راه جات عندي خالتي. زين قالت لي تخيلي دابا انت غادي ديري المفاجاة في الدار. ايوا oui، طفلنا الكاميرا، طفى التليفون. Oh my God. ذكريات كتوقع. ذكريات راسي في الاذان. كتوقع في احسن العائله. كنديروا دابا ال programmation كيفاش غادي نوصلوا، ندخلوا عند ماما، نديروا لها surprise وداك الشيء. دابا حنا كنوجدوا، غادي نطلعوا دابا. الحمد لله اللي يا سيدي ربي تشتك ربي، الحمد لله اللي يا سيدي ربي تشتك. امي انا بنيتي يا امي حبيبي. جاتك المفاجأة، جاتك المفاجأة. كيفاش راجلي عندي؟ كبيرة ديالي. عندي خالتي وحده اخرى، عندي بزاف.